بسم الله خوتي خواتاتي، السلام عليكم. اليوم ان شاء الله غادي نديرو درس على جي بي اس، لي كومبوزون ديالو، لي مود دوبسيرفاسيون، لي زيرور اللي فيه، لي مود بوزيسيونمون كامل. المهم هاد الدرس هذا غادي نشرحوه من الحل. بسم الله. غنبداو بالتعريف ديال جي بي اس. هيا المهم هنا الديفينيسيون ديالها بالفرنسي تقراوها نتوما على خاطركم. نجيو حنا نيشان ندخلو في صلب الموضوع. جي بي اس هو تيكون واحد الكونستيلاسيون في السماء، تتكون من 24 حتى ل 28 ساتيليت، تيكونوا على ارتفاع ديال 20200 كيلومتر، وتيدوروا على 6 ديال لي بلون. كيف ما تشوفوا في هاد التصويره هادي، راه كيكونوا 6 ديال لي بلون تيدوروا على الكره الارضيه. وما بين كل بلون وبلون 55 درجه، يعني اللي تيخولك على باش اي وقيته شديتي فيها الجي بي اس او موان غادي يكونوا عندك 4 لي ساتيليت كاينين. ودايور كوم انفورماسيون، راه الساتيليت كيحتاج 12 ساعه باش يضرب دوره على الكره الارضيه. هذا الجي بي اس. بالنسبه للجي بي اس غادي تكونوا تسمعوا بالجينيسيس، تكونوا تسمعوا بكلوناس، تسمعوا اللي كاين هو الجي بي اس ديال الميريكان، كلوناس ديال فرنسا واقيلا، بيدو ديال الشينوا. المهم هادو كل واحد عنده الكونستيلاسيون ديالو. وكاين اللي سميتو الجينيسيس هو تيقبل اي سينيال من اي ساتيليت. يعني ممكن تشد لي ريسيبتور الجينيسيس يشد لك ساتيليت جي بي اس، يشد لك ساتيليت ديال كلوناس، يشد لك ساتيليت ديال بيدو، يشد لك اي واحد. ندوزو لي كومبوزون ديال هاد السيستم هذا ديال جي بي اس. الجي بي اس فيه 3 ديال لي كومبوزون برينسيبال. كاين لا كومبوزون سباسيال، هما لي ساتيليت تيتكونوا من 24 حتى 28 ساتيليت. كاين لي كومبوزون دو كونترول، كيكونوا 5 لي ستاسيون دو كونترول اللي كاينين في الكره الارضيه، وتيكونوا مدققين بواحد الدقه خطيره. وكاين الكومبوزون يوزاج، يعني لي ريسيبتور. هنا كاينين لي ريسيبتور، كاين لي تيب دي ريسيبتور، كاين المونو فريكونس والبي فريكونس. المونو فريكونس يعني تيستقبل غير فريكونس واحد، البي فريكونس تيستقبل جوج ديال لي فريكونس. المونو فريكونس الى قريتو شي غادي تلقاو بلا البي فريكونس تيكونوا لي ديستونس ديالو كبر من المونو فريكونس. علاش؟ البي فريكونس تيحيد واحد ليغور سميتها ليغور ديال دو اتموسفيريك، تيكون فيها اتموسفيريك، تيكون فيها تروبوسفيريك والانوسفيريك. هاد لي زيرور فاش يكونوا ديك لا ليني دو باز تصغر، اون فوا تيليميناو لا ليني دو باز كتكبر. ملي البي فريكونسي اليميني هاد ليغور يعني سي نورمال لين دو باز تكبر. هذه هي كوم انفورماسيون باش تعرفوا علاش بالضبط المونو فريكونس ديستونس صغيره والبي فريكونس ديستونس كبيره. ندوزو لي برينسيپ دو ميزور دو جي بي اس. كاين الانواع ديال اللي تيحسب بهم جي بي اس. كاين الميزور ديال بسودو ديستونس، هاد البلان هذا تيستعمل ديفيرونس دو طون. كاين ساتيليت دابا في السماء تيصيفط لنا واحد السينيال للريسيبتور. اش يدير هاد الميثود هادي؟ شنو كدير طون فاش تصيفط، طون فاش وصل، تدير الديفيرونس بيناتهم. عارفين الفيتاس ديال لوند، علاقه ديال الفيزيك غتخرج لك دغيا. الميزور دو فاز، هاد البلان هذا تيستعمل لك الديفيرونس دو فاز. الساتيليت تيصيفط للريسيبتور، تيصيفط ليه دي انفورماسيون تتكون فيهم واحد لافاز هو الدور. هاد لافاز سيدي فاش توصل للريسيبتور، الريسيبتور هو اصلا تيجينيري، كيكون سميتها لافاز نومينال، تيجينيري واحد لافاز ديالو، تيدير الديفيرونس ما بين لافاز نومينال مع لافاز اللي جاتو في واحد الكوفيسيون وتتعطيه الديستونس. وكاين عاوتاني هاد الميزور فريكونس دوبلر. هاد الميزور هادي تستعمل الديفيرونس ديال الفريكونس اللي باش جات به الساتيليت والفريكونس جينيري باغ لو ريسيبتور، ديفيرونس بيناتهم وتعطيك الديستونس. هاد البرانسيپ هذا كاملو غير الديستونس. الديستونس كتحسبها بلو طون، ديفيرونس دو طون، هنا بديفيرونس دو فاز، هنا ديفيرونس دو فريكونس. ندوزو دابا لي ميثود ديال بوزيسيونمون. كاين مود دو بوزيسيونمون ابسولو. هاد المود دو بوزيسيونمون ابسولو هو اللي تيكون عندنا في التليفون، تيكون عندنا في جي بي اس بورطابل، تيستقبل ليك تتشعلو تيشد ليك مثلا او مينيموم 4 لي ساتيليت، وتتكون البريسيزيون ديالو 1.5 متر
حتى ل5 متر ديال البريسيزيون، يعني مجال الخطا. هذا مود بوزيشنمون ابسولي. وكاين المود بوزيشنمون غولاتيف. في هذا البلان هذا المود بوزيشنمون غولاتيف كاين سوا اون طون ريال ار تي كا، سوا اون بوست تريتمون. اون طون ريال انت فاش كتكون مستاسيوني واحد ستاسيون، انت فاش كتكون مستاسيوني واحد لاباز وعندك واحد ريسيبتور، ديك لاباز كتشد ليك لي زانفورماسيون ديال الساتيليت. ديك لي زانفورماسيون تيكونوا فيهم لي كوريكسيون تيوصلوا للاباز كيترونسفيراو نيشان للريسيبتور. البلان ديال اون طون ريال دوك لي كوريكسيون كيتصافطوا اون ميم طون، يعني في البلاصه تيتصافطوا تيتكوريجاو في البلاصه، يعني في اون ميم طون تعطيك اكس ايغريك زد. انت في التيران تتحسب تشد الريسيبتور في بوين تعطيك اكس ايغريك زد. علاش؟ حيت لي كوريكسيون مشاو في البلاصه اون طون ريال. وكاينه اون بوست تريتمون، يعني لي كوريكسيون ما تيتصافطوش في البلاصه، تيتخبعوا في واحد ستوكاج حتى كتمشي دير لهم تريتمون بلي لوجيسيال اونتر بارونتيز سوا بار تي بي سي جينيسيو سوليوشن تي جي او ايتترا. المهم حنا شرحنا الار تي كا اون بوست تريتمون، حنا غادي نشرحو من الحوفه. كاين سيدينو البوزيشنمون ستاتيك. هذا البوزيشنمون ستاتيك خطير، عنده بريسيزيون مصيبه كحله، هو اللي تيستعملوا باش يدونسيفيو لي ريزون. واش تكون حتى لي ديستانس تيكونوا كبار. هانتوما كيف ما تشوفوا راه 10 كيلومتر. هذا المود بوزيشنمون ستاتيك تيستعمل جوج ولا اكثر ديال لي ستاسيون دو باز وواحد موبيل. كتحط جوج لي ستاسيون، وحده مثلا هنا وحده هنا، هادو كيتفيكسيو تيكونوا ديجا كوردوني كوني، وكتمشي كتحط في البوان انكوني اللي بغيتي تحدد. كتحط فيه تقريبا ما بين 20 حتى ل 30 دقيقه. 20-30 دقيقه هو تيستقبل في لي كوريكسيون. و بارابور البريسيزيون عنده بريسيزيون كتوصل 2 ملم و شي 1 بي بي ام، يعني بارتي بار مليون. باغ اكزومبل 1 ملم بور شاك كيلومتر. كاين البوزيشنمون ستاتيك رابيد. هذا البلان هذا جا من مورا ستاتيك، هو ستاتيك رابيد نفس البرانسيب، غير هو ستاتيك رابيد يعني دغيا ماشي تمشي تجلس ليا في البوان وتجلس ليا مثلا 20-30 دقيقه، غادي تضيع عليه بزاف الوقت. ستاتيك رابيد تيستعمل من 10 حتى من 5 حتى ل 10 مينيت دوبسيرفاسيون. و بارابور لو طون ديال لوبسيرفاسيون راه سا ديبون على لي لين دو باز، واش انت بعيد على ستاسيون واش انت قريب للستاسيون. انت مثلا هنا 15 اوبسيرفاسيون بوغ غايون دو 20 كيلومتر. عاوتاني الا كان وبالنسبه عاوتاني البي فريكونس والمونو فريكونس هما تيلعبوا دور. الا كنتي في البي فريكونس تحتاج مده قصيره، كنتي في المونو فريكونس تحتاج مده طويله. وبالنسبه للبريسيزيون كما تشوفوا 5 ا 10 ملم بليز او موان 1 بي بي ام بارتي بار مليون. وكاين لو مود سينيماتيك نفس البلان اللي قلت لكم على الار تي كا. لي كوريكسيون كيتصافطوا في البلاصه وما كتعطلش، كدير مثلا ما بين 20 حتى ل 30 سكوند في البوان. هي الفرق اللي ما بين المود سينيماتيك والمود اون طون ريال ار تي كا، هو المود سينيماتيك لي كوريكسيون كيتونجستراو وفي البوان تتجلس غير 20-30 سكوند، ماشي بحال هذوك الدقائق وكتوصل ما عارف فين. هادو غير 20-30 سكوند. هادو دابا سالينا من لي مود بوزيشنمون. غادي ندوزو دابا لي برينسيبال ايرور سيستيماتيك، يعني لي زيرور اللي تيكونوا في الجي بي اس. كاين سيدينو ليغور دوربيت، هذاك الشيء اللي شرحنا في الاول ديال 6 لي زوربيت تيكونوا. دوك 6 مثلا الساتيليت راه ماشي ايديال، راه الكمال لله. فاش تيبقى يدور على الكره الارضيه تيحاول مره تيخرج على داك لوربيت، يعني تيبقى زاكزاكي. هذا ايرور. كاين ليغور دي زورلوغ، مثلا الساعه اللي كتكون محققه ديال الساتيليت في السماء تيكون فيها واحد ليرور ما بينها وبين ديال الارض، يعني تكون واحد ليرور ديال الساعه ما بين الساتيليت وما بين الريسيفتور. وكاينه ليرور دو بروباغاسيون اتموسفيريك، هذيك اللي قلت لكم بلا راه البي فريكونسي اليميني. هاد ليرور هادي كتكون على تروبوسفير ولينوسفير. فاش يدوز السينيال في داك في هذا بروباغا في الاتموسفيريك تيكون هاد لي زيرور ديال التروبوسفير ولينوسفير. هادو بالنسبه لي زيرور. دابا غادي ندوزو لي ستاسيون بيرمانونت. شنو هما لي ستاسيون بيرمانونت؟ لي ستاسيون بيرمانونت
هما واحد لي ستاسيون كديرهم لا اس اف سي سي خصوصا الكاداستر، تيديروا دي بوين دي ستاسيون بيرمانونت، يعني دي ستاسيون تيخدموا 24 ساعه على 24 ساعه. مثلا انت فاش غادي تمشي تلوفي ما غاديش تحتاج تمشي تحط واحد لا باز واحد البوان كوني عاد باش تبقى تلوفي، لا كتكون الا كانت عندك ستاسيون بيرمانونت كتمشي للريسيبتور ديالك الموبيل، كتمشي ليه كتبروغرامي كتكونيكتي مع هاد لا ستاسيون بيرمانونت ديال لا اس اف سي سي وصافي، كتبقى تلوفي مع راسك، غير تدي معاك غير الموبيل، كتدي معاك غير الريسيبتور، غير اللي تيستقبل وتدور على لي بوين، لا باز ما كتحتاجهاش. وهذا بالنسبه لي ستاسيون بيرمانونت. حاليا الكاداستر كيف ما تشوفوا هذا راه السيت اوفيسيال ديالهم، راه كاينه 18 كاينه هي 18 ستاسيون جي ان اس اس، كاينه في الحسيمه، وجده، الرباط، كازا، فاس، كرسيف، تيكونوا هاد لي ستاسيون بيرمانونت ها هما داروهم هنا، وتنأملوا باش يديروهم ان شاء الله في يعمموا في كل شيء باش بنادم ما يبقاش يتحنسر. هذا ما كان بالنسبه للكور، كنتمنى تكونوا استفدتوا. ما فهمتوش شي حاجه ولا عندكم شي غوموند، لي كيسيون، لي كومونتير. بون كوراج، السلام عليكم، عواشركم مبروكه، الله يحفظكم.